لازم تلف. ليه يا عبقري؟ عشان شربت. متشكرين قوي يا جماعة على الواجب والعبقري ده. يا ريت بقى نخش في موضوعنا. لك شو شو لازم تلف. لك ايه ايه ايه، حلو بجنن، بس الله يوفقك ما خضيتك. ايه لك صحيح رجوع، انت شايفتي لها فيلم كتكوت؟ لا ماني شايفته. ايه شوفيه، لا كثير حلو. والله بتعرفي بكره بكره هيك بصير بجيبه وبتفرج عليه. والله والله بدك تجيبي وتتفرج عليه؟ شلون بدك تجيبي اذا ما عندك تلفزيون بالقصر؟ لك ايه بكره بكره الله بيرزقوا لي هومتي هيك وبصير بجيب لي تلفزيون. وشو طلعت؟ شو ها؟ شو طلعت؟ شو طلعت قلت يا روحي انت. طلعت. ايوه عدوي عدوي عدوي. الله كريم الله كريم الله كريم. لك بلعت لك لهلا لهلا ما رجع ايهاب. خلينا ندق على الشباب وهيك بلكي بيساعدونا شوي. لا والله ما حذرتي حبيبتي، إذا بدك تدوري على ايهاب روحي انت واطلبي من الشباب، لأنه آخر مرة سمعونا كلام ما دخلنا. ايه مزبوط، معكم حق. طيب ليكو أنا رح استنى للساعة 10، إذا هيك ما إجا أيهم أنا بروح بدور عليه. ايه والله ما يا ريت. اطلعي سلامة. لا أنا بدق. والله شو؟ ولك إيدك، قلت لك بلا ما خبيطك. مخدرات يا عمار والله. لا والله. وفيت الحمام، شوي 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 يا أيهاب. وفيت الحمامة قالت عن شو حبيبي، هيك بطيء هيك أسرع. يا سلام ايوه يا أيهاب، أسرع أسرع مشان نشرب شاي. حمامة بيضة وف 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 فوق راس، حمامة بيضة وفي وفي فوق راسي، حمامة بيضة وفي وفي. يا طير طيري يخرب بيتك ما اسنخاك، طيرت الحمامات كلها من راسي. والله شايف مو الحمامات طاروا من راسك، انت رح تطير مثل الشخشري والهزاز والقلاب. ولا يهمك، مسيك مسيك. رعبتني يا زلمة. صبايا صبايا أنا ما عاد فيني استنى أكثر من هيك، ما عاد فيني. ايه وشو بدك تساوي؟ ما بعرف، بدي اروح لعند الشباب، ان راحوا معي راحوا، ما راحوا رح اروح لحالي، خلصنا بقى، قومي رجلك هيك، قومي. لك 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 رجاء، ولا لك رجاء، لوين رايح؟ رجاء لك يا رجاء يا مجنونة، العمى هي مجنونة على الآخر. شرفوا مفتاح الباب. لا والله انت اذا بتفتح بيكون احسن. هلا انا مستمتع بسيمفونية ابوك، شرف قوم انت افتح، بعدين انا اطول منك، احترمني على القليلة. بالعكس يا زلمة، في معلومة كثير مهمة انت لازم تعرفها، انه انا اقصر منك، فلذلك انت لازم تقوم تفتح الباب. اه بالله؟ طبعا. على عيني. ولو. تفضل. شو معك يا زلمة؟ مرحبا نادر. مرحبا، اهلا وسهلا، تفضلي. مرحبا احمد. اهلا. الله يخليكم شباب ساعدوني، جوزي لهلا ما رجع على البيت، بدي اياكم تروحوا تدوروا لي عليه. والله انا مالي فاضي، بعتذر. يا واحمد انت مشان الله شو؟ انا حاسس اظافيري بلشوا يطولوا، لازم اقصقصهم. شو عم بقول لكم؟ الله يخليكم ساعدوني. يا والملعونين الوالدين، العمى ضرب جوز عيونك منك إله. يا ول يا ول، ما بشهامة ما برجولة ما بنخوة، حرمة تستجير بيكم ما تجيرونها؟ قلن عمي، قلن قلن. عم الدبب، شو السالفة يا حرمة؟ القصة وما فيها انه جوزي طلع من العصر ولهلا ما رجع على البيت. ول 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 يا خلقة ربي. وعم بطلب منهم انه يروحوا يدوروا عليه، ما عم يقبلوا. يا ول قاطر قاطر منك، قلت تروحون تدورون على جوزها ما ترجعون الا هو معاكم، ايش تفتهمون؟ يا ول تحرك قاطر منك لا يلعن الوالدين. هلا يا حرمة، هلا هلا. خش يعطيك العافية بخاطر، يعطيك العافية. بتعرفوا يا بنات، باين عليه هاد أبو أحمد رجال شهم غير شكل. ليش؟ لأنه ضربهم طيارة للشباب، قال لهم بتروحوا بتدوروا على أيهم ما بترجعوا بلا. وين؟ بدنا نلاقيه هلا لهذا البطيخ؟ شو بيعرفني؟ يضرب هو وشكله. وانت الثاني ابوك الله يسامحه، يعني كل قصة بده يحشر انفه فيها. لا وفوق هذا الشيء عم يعمل كرامات على كتافته قدام المخلوقة. بضل ابي شو بدي اعمل؟ سمعت اللي سمعته؟ لك كأنه هذا صوت ضحكة ايام عند عمو ابو سعدو. لك ايه ايه، تعال. لك صاروخ خلينا نصطهد. سمعت؟ لا القصة فيها لف صاروخ وزبيب ومدري شو كذا. روح خلينا نفوت. ولك ولك لك شو عم تساوي هون انت وياه؟ هات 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 هات. ما دخلني. لا ايهم، لا ايهم. هات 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 هات. امجد وماهر، احمد ونادر، شو عم تساوي هون؟ لكان انت هون يا بغل مو هيك؟ بغل؟ لك ايه ايه بغل.